مرحبا يا متابعين الكرام، يا أهلا وسهلا فيكم. هاليوم نزلت على المطبخ، بدي أساوي المقادير النسلة هاليوم. كيفكم؟ كيف أحوالكم؟ إن شاء الله كلكم بخير. هنچونه هنرحاتن متابعين من، يا أهلا وسهلا جوارو. نوكو أسكي نسلة چيكم هو جامن، شير سسيني بنهابو. مقادير جندة 3.5 أو إيشير. بسم الله الرحمن الرحيم. هي واحد، اثنين، ثلاثة، هي 4 وشوي بهالكاسة. وعندي هون كاستين سكر. بسم الله الرحمن الرحيم. على البارد بالصوربين. أما تشي كده تاكل ملا لاني هاون. ونضيف عليه كمان شوي. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا شعلوا النار. وخليكن معنا للأخير. هلا كمان نرجع مع بعض. هلا هون لازم حتى لا يغلي كل دقيقتين واحد يحركه هيك، كل دقيقتين. بعد ما يغلي لازم ما نشيل معلقة منه. بعده 35 دقيقة تا يغلي يصير معنا. وعندي هون مصفاية هون مشان أصفي فيها، وهون الطاسة جبتن جهزتن تما يتم فيها، بلكي فيها تكتلات مشان ما يضل فيه. هلا صار يغلي. تما يفور معنا. هلا صار يغلي تما يتكرمل معنا. مندوبة كويسة. ايما تقلت معنا هيك صارت ايه، مسكت حالها. شوفوا شو كتير بيه. ولوني گندجی هونو غیری. بعدی کالوندنی گنده بکالکات 35 دقیقه ماروكي بكالني. بعد ما غليت ب35 دقيقة بده يغلي، بس ما بدنا نطالع من المعلقة تا ما يتكرمل معنا. وخليكن معنا. شوفوا بعد ما غيرت اللون لازم طاول ما بنخليه، بنحركها كويسة. إذا بعد 35 دقيقة يعني زيادة غلينا بيجمد زيادة، ما بصير. 35 دقيقة حاج، لسه أنا ما صار عندي 35 دقيقة. هنجام 35 دقيقة نابينة ساكن لوني خو هوني كيبي. ونو كوب معروبة. الله شوفوا صار عندي 35 دقيقة. طلعوا شلون تماسكت حالها، صار مثل السحلب. لاني ما نصير نخليه زيادة يغلي معنا. شوفوا ما احلاها صارت، لونها تغيرت. كتير صارت كويسة. هلا منطفي. طفينا تحت النار، منجيبه لهون. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا هلا قدامكم بصفيه هون. بسم الله الرحمن الرحيم. وهلا ساعتين، شوفوا ما ضل فيها شي. ساعتين بحطها في البراد، بعد ساعتين بنطالعه. شوفوا ما احلاها. وخليكن معنا، اكتبوا لي تعليقاتكم، ولا تنسوا لي لايك واشتراك. وشلون صارت، واعملوا بهالطريقة كتير كويسة. واحد يشتري من برا غالي، واحد يعمل بإيده أحسن من برا، ما بتعرفي شلون عم بيعملوا. هذا هلا صار بإيدنا إن شاء الله. هلا بتقولوا مثل المي، لا ما هو مثل المي، تا يبرد. ما نحط في البراد كمان، بضل ساعتين، بعدين نفضيه بالأطرميزات. يا أهلا وسهلا فيكم، لا تنسوا لي لايك واشتراك، وباي باي. وخليكن خطوة بخطوة حتى لا نفضي. مع السلامة، أهلين وسهلين، وخليكن بهالطريقة كتير كويسة هالطريقة. باي باي. شوفوا هلا خلصت النسلة، صار لي ساعتين حطيت في البراد، طلعوا عليه هيك صارت معي ما شاء الله. طلعوا عليها، شوفوا. عن جد عن جد طلعت خيلة خيلة. هلا بدي افضي هون، نشفتهم هيك. بسم الله الرحمن الرحيم. مع سمكة. أنا عندي قنينة كبيرة، معلش. هذا طلعت من كيلو. واحد بيعرف ساوت على ايده. ولا تنسوا لي لايك واشتراك، واكتبوا لي بالتعليقاتكم كيف صارت، كيف نجحت. طلعوا عليه ما احلاها صارت، طلعت هيك. ولا تنسوا لي لايك واشتراك، واكتبوا لي بتعليقاتكم كيف صارت، كيف نجحت. وبهالطريقة كتير بيطلع كويسة وناجحة 100%. وباي باي، تصبحوا على خير.